عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. بما انه العيد الكبير قرب، دونك اخترت اليوم باش نحكي على الحمل العلوش والفوائد نتاعو. اكيد انكم الكلكم سمعتوا انه الحمل العلوش مضر، وانا اليوم حبيت في الفيديو هذه نوري لما نحكي على الفالور نيوتريتيف نتاعو، على الفوائد نتاعو. سي فري اللي هو غني معناتها المواد الدسمه، لكن لو كار دو سي اسيد غرا سون بون بور لا سانتي. دونك اليوم حبيت في الفيديو نحكي على المنافع نتاع الحمل العلوش، طريقه الطبخ نتاعو، طريقه الحفظ نتاعو، شنو هما اللفحات اللي تمشيو بور دوني معناتها باش نخرجوا لا سافور نتاعو، باش نحكي زاده على الكونترانديكاسيون نتاعو اللي هي واحده بركه. تابعوني في الفيديو تعرفوها شنو هي. باش نبدا بالفالور نوتريسيونيل دو لا فياند اغنيو. دونك الحمل العلوش شنو هو المنافع نتاعو؟ اول حاجه هو il est très riche en protéines, c'est une source de lipides, c'est une source de fer et une source de vitamines du groupe B. Donc les bienfaits de la viande d'agneau, فيها donc une forte proportion d'acides gras saturés. Dans une vidéo تحكيت على l'intérêt de manger des lipides et quels sont les constituants des lipides. Les acides gras saturés représentent 50% des matières grasses de la viande d'agneau. كما فسرت قبل ونعاود اليوم، les lipides ne sont pas incriminés. En tout cas, il n'y a pas de lien démontré scientifiquement entre la consommation de lipides et les maladies cardiovasculaires كما كانوا يقولوا. Donc les choses ont changé, ont évolué et on peut se réconcilier avec la viande d'agneau. Les acides gras saturés qui composent la viande d'agneau, un acide gras qui représente 29% des acides gras saturés de l'agneau, qui s'appelle l'acide stéarique. اللي هو ماهوش خايب الكل، يطلع في الكوليسترول B اللي اسمه HDL، معناتها connu sous le nom de bon cholestérol، ويهبط في الرابور كوليسترول توتال sur HDL. Donc 30% à peu près. Mais les acides gras نتاع العلوش sont composés d'acide stéarique اللي هو ماهوش مضر، بل بالعكس فيه زاد des acides gras monoinsaturés qui représentent 44% des acides gras totaux donc de la viande d'agneau. Donc 80% sont représentés par l'acide oléique. كنت تفكروا في الفيديو تاع الليبيد حكيت على l'acide oléique اللي موجود في زيت الزيتون. Donc ces acides gras monoinsaturés contribuent à maintenir un excellent taux de cholestérol. Il y a également des acides gras insaturés qui ne représentent pas grand-chose, 6%. Donc les vertus de la viande d'agneau ne sont pas représentées par les acides gras insaturés, ils sont surtout représentés par les monoinsaturés et l'acide stéarique. الحمل العلوش est une excellente source de phosphore, notamment le gigot et la côte d'agneau. Donc le phosphore هو le deuxième minéral في الجسم نتاعنا après le calcium. يساهم في تكوين السنين والعظام، يدخل زاد في معناتها تجديد ونمو الخلايا نتاعنا والانسجه نتاعنا. il maintient également le pH sanguin. الحم العلوش والحم بصفه عامه est une excellente source de fer. Donc c'est une excellente source pour l'homme. يعني الراجل ينجم يستكفى بهذا القدر، لكن المراه يقعد ديما معناتها الحديد نتاع اللحم باهي، اما هي يلزمها كميات اكثر على خاطر لي بيزوان نتاع الراجل والمراه ماهوش كيف فيزافي دو فير. علاش الحديد نسحقوه؟ على خاطره عنده دور كبير في نقل الاكسجين لتكوين الكريات الحمراء. يدخل زاد في تكوين الهرمونات نتاعنا، لي نوروترانسميتور. ونزيد حاب نركز اللي الحديد اللي جاي من اللحم عنده امتصاص، معناتها الجسم نتاعنا يمتص الحديد الحيواني اكثر من الحديد النبات. الحمل العلوش هو مصدر كبير للزنك، دونك سورس دو زنك. شنو هو في شنو نسحقوا الزنك في الجسم نتاعنا؟ ويدخل ساعه في المناعه، يعني المناعه نتاعنا تسحق للماده هذه. يدخل في تكوين الماتيريال جينيتيك، معناتها في النوايو سيلولير، دونك نسحقوه برشا في العمليات هذه. عنده دور كبير في البيرسيبسيون دو غو، يعني حاسه التذوق. نجموا نلاحظوها عند الناس الكبار اللي ما سنيهم ما عادش يستعملوا برشا فمهم في مخزن اللحم على خاطر عندهم مشاكل، سواء ناقصين سنين سواء يقعدوا لهم اللحم بين سنيهم. دونك يبعدوا على استهلاك اللحم ووقتها يفقدوا الغو. دونك تراهم ما عادش يحبوا ياكلوا برشا على خاطر ils ont perdu le goût à cause d'un manque de zinc. لو زنك ايجالمون يدخل في السيكاتريز، معناتها عنده دور كبير في معناتها يداوي الجروح، لا سيكاتريزاسيون، باهي برشا للجلد. يعني توت بيرسون كي فو تريتي لا بو va certainement utiliser des produits à base de zinc. Il y
عنده دور كبير في تكوين الجنين، يعني المرأة الحامل تستحق للزنك بور معناتها لا فورماسيون دو فيتال، وعنده خاصة كبيرة أنه هو يدخل في تكوين الأنسولين، معناتها البنكرياس يستهلك المادة هذه لتكوين الأنسولين والإفراز نتاعها. وكما قلت في الاول لا فياند دانيو تري ريش اون فيتامين دو جروب بي، وخاصه في الفيتامين بي 3 الى فيتامين بي 12. لا فيتامين بي 3 اللي اسمها نياسين ايغالمون هي اللي تعطي الطاقه، يعني elle participe à la production d'énergie dans le métabolisme نتاع لي ليبيد لي بروتين اي لي جلوسيد. وبيان سور عندها زاد دور كبير في الفورماسيون دي ان، يعني الماتيريال جينيتيك يسحق للفيتامين بي 3. عندنا الفيتامين بي 12. الفيتامين بي 12 ما تخدمش وحدها، تخدم دو كونسير افيك لاسيد فوليك اللي هو لا بي 9. دونك في شنو معناتها نسحق البي 12 في تكوين الكريات الحمراء لي جلوبول روج. زادها معناتها بارتيسيب ا انتروتونير لي سيلول نيرفوز، دونك الخلايا العصبيه يسحقوا برشا للخلايا للفيتامينات هذه من الجروب بي. ولا فيتامين بي 12 est essentiel aux cellules qui participent à la fabrication du tissu osseux. دونك الخلايا والانسجه نتاعنا وخاصه الخلايا اللي يكونوا العظام واللي جلوبول روج يسحقوا للماده هي اللي ما نلقاو. الوغ لا باغ كونت لا بي 12 ما نلقاوها الا في المصادر الحيوانيه، ما نلقاوش لا فيتامين بي 12 في المواد النباتيه. توا باش نحكي على طرق حفظ اللحم. اون فوا معناتها كو لا فياند اي ديكوبي نجمو نخليوها في الريفريجيراتور 3 ايام ما يجراها حتى شيء. باغ كونتر الا كان مرحيه ما نفوتوش نهارين، وإلا كان اللحم طايب دون اون صوص نجمو نوصلو حتى ل5 ايام في الريفريجيراتور من غير ما يفسد. باغ كونتر في الكونجيلاتور نجمو ناخذو اكثر وقت، يعني 8 à 10 mois الا كان اللحم مقصوص، وما بين شهرين ولا 3 الا كانوا مرحي، يعني اللحم مرحي ما يفوتش 3 شهور في الكونجيلاتور. باش نحكي على طرق طبخ اللحم. الناس الكل يعرفوا كيفاش يطيبوا اللحم، اما انا حبيت نركز على طريقه صحيه لاستهلاك اللحم اي سورتو باش البنه تخرج منه، على خاطر اللحم العلوش ينجم معناتها برشا افاحات يمشيو معاه ويعطيوه نكهه خاصه. انت والطريقه اللي باش تطبخوا بها، اول طريقه هي الفور، معناتها يا في الفور يا مشوي. ديفيرس سافور بوف اكومباني لا فياند دانيو، دونك باش النكهه نتاعو تقعد بنينه. اول حاجه نجمو نركزوا على الثوم، نجمو نركزوا على البصل، فما الكليل، الزعتر، النعناع، زيت الزيتونه، هذه الكل معناتها نستعملوه في اللحم قبل ما تجيب. زيت يا نفوحوه بالوقت، اما الافضل نفوحوه حتى اللي قبل قد ما نخليوه ياخذ اللفاح قد ما النكهه نتاعو تجي ابن. اون دوا اوسي لو سيزايي بشويه بشويه باش تدخل فيه اللفاح من الداخل. فما دونك القارص نجمو نستعملو القارص، نجمو نستعملو الهيل، نجمو نستعملو عود القرنفل، الكمون، الكركم، الزعفران والفلفل الاحمر بيان انتوندو. الطريقه الثانيه اللي طبخ اللحم هو المرقه. دونك لي فياند دون صوص معناتها سون تري بريزي ومعروفين دايوغ دون بليزيور ريجون يستعملوا افاحات، مش الناس الكل تستعمل نفس الافاحات. دونك انا عملت ان تور دوريزون شو اللي نجموا نستعملوا في تونس. شفت اللي عندنا استعمال للثوم والبصل بيان ايفيدامون، عندنا الفلفل الاحمر، الزعفران، جنجمبر، الكانيل اللي هي دونك القرفه. فما زاد دي ريجون يستعملوا العوينه الشايحه والمشمش الشايح بور دوني دو غو وتخرج لا سافور دو لا فياند دانيو. Bien évidemment, فما لو كوتي كلاسيك اللي هو لا بوم دو تير، لا كاروت اي لو شو فلور. عندنا الزيتون الاخضر زاد نجم يبنن ماكله اللحم. عندنا لي تومات سيشي، طماطم الشايحه اللي كيف الشمس زاد ياسر تعطي بنه مع اللحم. فما ايفيدامون الحمص، وعندنا زاده اللي يستعملوا الفاكهه كيما اللوز، كيما البيستاش، كيما الغيزان سيك، زاده نجموا نستعملوا معناتها هذوما الكل. فما دي سافور سكري وسالي كي دون ان اكسيلون غو في الكويسون دو لا فياند. مع العلم وانه اذا كان طيبنا اللحم في المرقه وفوحناه، انا نحكي ديما على ماكله اللحم، ماذا بينا المرقه اللي طاب فيها ما ناكلوش منها برشا، على خاطر ولو هو اللحم معناتها نافع والدهنيات نتاعو حكيت عليها ماهيش مضره، لكن الكميات عندها قيمه. دونك ماذا بيك تاكل لحم طيب في مرقه، تهز اللحم وما تاكلش برشا من المرقه.
وبالطبيعه فما طريقه ثالثه اللي هو اللحم مفروم كيفاش يستعملوا يعني اون بو فير دي برجر اون بو فير دو لا كفته بي هو دي بولات معناتها كعابر نجموا نحشيوه في الخضره دونك دي ليغوم فارسي نجموا نعملوا دي لازاني افيك دو لا فياند هاشي دو موتون وبيان ايفيدامون لانكونتورنابل مرقاز يعني شكون ما ياكلش المرقاز في العيد والا ما يستهلكش قد معناتها في العام الماك معناتها اللحم سو فورم دو مرقاز اللي هو يعني اون فيرسيون نتاع الطبخ نتاع اللحم العلوش على شرط انه المرقاز ما يتحرقش على الباربيكيو. بالطبيعه فما طريقه تحفظ ما تكلمتش عليها قبيله اللي هي معناتها اللحم الشايح القديد دونك سي اون فاسون اون تكنيك بور كونسيرفي دو لونغ موا دو لا فياند ا لا ميزون دونك القديد اللي هو دو لا فياند سيشي ا لير ليبر حتى اللي يتنحى منها الماء بيان سور مالحه مفوحه دونك تتخبى دون دي بوكو الناس الكل تعرف القديد شنو هذا كيفاش يستعمل مي إلي امبورطون دو دير لي طريقه الحفظ نتاعو تخلي لكم معناتها ان موين دو كونسيرفاسيون تري اوتيل بور سو كي ام لو غو دو قديد. توا اخر كلمه على الكونتر انديكاسيون شنو هما لي كونتر انديكاسيون دو مانجي لا فياند يعني اون دور du fait de la manger brûlée معناتها carbonisée محروقه على الجريل ولا على الباربيكيو ما فماش دي كونتر انديكاسيون à consommer de la viande d'agneau دونك نصيحه ما تشويوش برشا اللحم العلوش على الباربيكيو ولا على الجريل حتى اللي يتحرق على خاطرك الماده الكحله هذيك معناتها بارتيسيب على فورماسيون دو كومبوزي كونسيريجين اللي كان معناتها ناكلوهم برشا يوليو مخطرين للجسم دونك هذه هي الكونتر انديكاسيون اللي نجم نحكي عليها éviter de consommer la viande d'agneau carbonisée محروقه préférez plutôt les cuissons douces au four والا en ragoût والا الا كان باش نشويوها ما نخليوهاش حتى لين تتحرق. إذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا جيم وبارتاجي لا فيديو بيان سور خلي صحابكم اللي يحبوا معناتها اللحم العلوش اليوم يعرفوا الفوائد نتاعو ما عادش يحسوا بالذنب كيف ياكلوه مي على شرط ياكلوه avec modération.